هنا في العالمين. احنا عايزين نحكي للناس عن الجولة البحرية اللي كانت موجودة امبارح احنا وزمايلنا، وكان في بعد كده جولة رسمية في البحر. وده يمكن حرص من إدارة المهرجان ان احنا نصور كل حتة. احنا حريصين جدا ان احنا ننقل الكواليس، لانه دي دايما بتبقى الحاجات اللي يمكن مش دايما بتوصل، بس بتبقى ممكن من ألطف الحاجات اللي هي تتعرض على الشاشة او من خلال الشاشات المختلفة. الحقيقة انه احنا عندنا احلى بحر في العالم، وعندنا احلى شواطئ في العالم، والحقيقة انه كانت جولة احلى ما يكون. بتهيألي صورنا مع يمكن معظم قنوات المتحدة، ونقلنا الصورة دي بشكل مباشر لحضراتكم من خلال الجولة البحرية بتاعت امبارح، وده جزء بسيط من حلاوة العالمين. ودايما زي ما ابراهيم بيقول وبنكرر على حضراتكم، احنا نتمنى ان كل المصريين يقدروا يجوا هنا مدينة العالمين اللي تقدر تستقبل اكتر من 3 مليون مواطن في نفس الوقت. المهرجان بيستهدف السنة دي 2 مليون، السنة اللي فاتت حققنا المليون زائر، وبتهيألي من خلال الارقام كده احنا في الطريق لده. احنا بنتكلم عن فنادق كامل العدد في العالمين وبره العالمين، فشغل السياحة شغال كويس قوي من الداخل ومن الخارج. احلى حاجه موجوده في العالمين بمناسبه الرحله البحريه هي فكره التنوع، الدايفرستي اللي موجوده في العالمين، ان انت هتلاقي كل حاجه وكل التفاصيل معمول حسابها. زي ما كنا لسه بنتكلم البعد المجتمعي، ان كل الطبقات معمول حسابها، سواء في الاقامه، في الاعاشه، في الترفيه، في كل حاجه هم ممكن يحتاجوها خلال الاجازه بتاعتهم او وجودهم في مدينه العالمين. وكمان فكره التنوع في اشكال الترفيه. يعني الرحله البحريه اللي عملناها امبارح شفنا فيها حاجات في منتهى الحلاوه والجمال اللي في الدنيا. فعلا احنا عندنا شواطئ وعندنا بحر مش موجود في اي حته في الدنيا، قادرين نستغل. دايما كنا بنتكلم ان الكلام ده ما كانش مستغل قبل كده، في العالمين تم استغلاله على احسن ما يكون. فده بيخلي الناس او السائح اللي عايز يقصد فكره السياحه الشاطئيه او عايز يعمل ووتر اكتيفيتيز وبيتش اكتيفيتيز هيلاقي ده موجود. الساحل اللي عايز يبقى فيه حاجات جوانب ترفيهيه اخرى، امبارح كان عندنا مسرحيه الشهره ابتدت المخرج الكبير خالد جلال، وكان عندنا حفله كاسه 90 ابتدت امبارح، وطبعا على مدار الشهر ده كله في حفلات تانية كتيره جدا. ففكره التنوع دي واحده من اهم العناوين البارزه الكبيره المهمه اللي موجوده في مدينه العالمين الجديده، اللي بنرجع وبنأكد وبنكرر ان هي مدينه، هي مش مجرد منتجع ولا فنادق ولا شواطئ. احنا بنتكلم على مدينه بتستهدف وجود 3 ل 4 مليون ناس ما يكونوا موجودين فيها بعد استكمال كل اعمال البناء والتشييد اللي موجوده في مدينه العالمين. مدينه فيها جامعه وفيها ناس بتشتغل، وجزئيه الناس بتشتغل دي هنتكلم فيها حلوه قوي، وهنتكلم بيها بتفاصيل مهمه جدا، لان احنا شفنا هنا وجوه مصريه شابه مؤهله متعلمه مشرفه في مدينه العالمين الجديده. هنتكلم عنها ولكن بعد الفاصل، خليكم معانا.